مهبولي يا رجل، هذا وشلون تبي تطلع يا رجل؟ إيه. بسم الله، لا اله الا الله. طلعنا معها لنا جبال انت الخلق. الخط هذا يا رجل، هذا حق ها اسمع ازرق يا رجل، هذا ما ادري وين طلع. يا رجل نوبل الجيب يمشي لحاله. والله ما ادري وين. هالرضم تقل سكاكين. شوف والله سكي، والله حاد. يسأل عن الفقع، الفقع موجود، بس هذه الأحجام الموجودة تشوفونها صغير. أروحدة والثاني اختها وين؟ لا في لها اخت هنية. وين راحت؟ قديت عنها. ها؟ في وحدة الحين انا شايفها هنا، يا رها عندك. ايوه ما شاء الله تبارك الله، تشوفون هذه اماكن الفقع. عاد الاحداثيات والمكان علمتكم، ما اقدر اعلمكم به، لكن اصابع، هذه المعلومة اللي اقدر اعطيكم، اصابع اروها قدام تشوفونها هناك، هالحزومه بد حول اصابع. ما شاء الله تبارك الله، تشوفون الربيع ما شاء الله، تشوفونه على مد الشوف.